السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي الطلبة، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم إن شاء الله غادي نديرو le corrigé ديال les travaux dirigés ديال ال chimie organique. على بركة الله، إن شاء الله اليوم غادي نحاولو نديرو les exercices الأولاني والثاني، ولا قدرنا أننا نوصلو l'exercice الثالث تا هو باش نديروه. donc على بركة الله غادي نبداو ب l'exercice الأولاني. غادي نقراو la question، اشنو هو اللي مطلوب منا بعدا. هو الاول تيقولوا لينا هنا: parmi les affirmations suivantes، laquelle est vraie؟ الا كنا تنفكروا بعقلنا، اولا غادي نقراو la question بعدا نعرفو شنو مطلوب منا. parmi les affirmations suivantes، laquelle est vraie؟ غادي تهز ستيلو ديالك، غادي تسطر على هاد laquelle وهاد vraie. هاد laquelle كيعني راه السؤال كيحتمل تقدر تكون جوج، اكثر من وحده. هاد laquelle تقدر تكون وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، يقدر يكونوا كاملين. laquelle est vraie، تيقول لك هنا شكون هما les affirmations اللي هما vraies. يقدر يقول لك عاوتاني laquelle est faux. donc هنا laquelle est vraie، حنا غادي نقلبوا على من بين هاد les خمسة ديال les affirmations اللي كاينين هنايا، غادي نقلبوا على l'affirmation اللي هي vraie. اولا اش كيقول لنا؟ كيقول لنا une double liaison existe entre deux carbones lorsqu'ils sont hybridés sp3. واش هاد l'affirmation elle est vraie ولا faux؟ donc l'affirmation علاش غادي نقولوا بلي l'affirmation elle est fausse؟ علاش هاد l'affirmation elle est fausse؟ حيتاش ال carbone hybridé sp3 اشنو عنده؟ عنده 4 liaisons simples. carbone hybridé sp3، carbone hybridé sp3 هو تيكون عندنا كربون بحال هاك sp3، تيكون عنده 4 liaisons simples، وحده هاك، وحده هاك، وحده هاك. هذا carbone hybridé sp3. par contre هنايا قال لك une double liaison existe entre deux carbones lorsqu'ils sont hybridés sp3، donc راه fausse. علاش fausse؟ حيت عندنا مثلا هنا قال لك deux carbones hybridés sp3، il existe une double liaison. مثلا حنا عندنا واحد ال carbone hybridé sp3 هنايا، carbone hybridé sp3 هنايا، جوج ديال les carbones hybridés sp3، واحد هنايا، واحد هنايا. donc الا كانوا hybridés sp3 فكل كربون تيكون عنده 4 liaisons simples، ما عندهمش les doubles liaisons. par exemple هنايا عندنا واحد الكربون الاولاني، واحد هادي liaison simple، liaison simple، liaison simple، liaison simple. الكربون الثاني liaison simple، liaison simple، liaison simple، liaison simple، 4 liaisons simples، عنده ربعة وهذا عنده ربعة، ما كاينش هنا عندنا double liaison. donc l'affirmation الاولانية راها fausse. L'affirmation الثانية تيقول لك une double liaison est constituée d'une liaison sigma et d'une liaison pi. Vrai. علاش؟ par exemple هزينا واحد الكربون هنايا، واحد الكربون هنايا، هذا hybridé sp2، الكربون عندنا هنايا hybridé sp2. قال لك في l'affirmation قال لك un carbone hybridé sp2 il est entouré par، تسنى نعاودو نشوفو la question، une double liaison est constituée d'une liaison sigma et une liaison simple. هنايا عندنا double liaison، كاين عندنا double liaison هنايا، هادي هي la double liaison اللي كاين عندنا هنايا. هاد la liaison هادي simple تنسميوها liaison sigma، وهاد la liaison هادي اللي كاينه هنايا تنسميوها la liaison pi. هادي هي اللي هاد la liaison اللي كاينه هنا الفوقانيه كنسميوها la liaison pi. donc une double liaison est constituée d'une simple liaison et d'une liaison pi. Donc l'affirmation اللي غادي غنقولوا في l'affirmation elle est vraie. L'affirmation الثالثة اش يقول لك؟ la liaison sigma est plus fragile que la liaison pi. La liaison sigma est plus fragile que la liaison pi. donc الا تعطاكم هذا السؤال، par exemple يقول لكم واش vrai ولا faux، غادي تقولوا نتوما، اش غتقولوا؟ غتقولوا لهم باللي l'affirmation elle est fausse. علاش l'affirmation elle est fausse؟ حيتاش la liaison pi راه كتكون كبيرة على la liaison pi تتكون كبيرة على liaison sigma. donc مثلا هزيت واحد العود صغير، واحد العود بالمقارنة مع واحد العود كبير، شنو هو اللي ساهل يتهرس؟ Donc ديك العود اللي كبير الا هزيتيه بغيتي تهرسو راه ساهل يتهرس. Par contre داك العود الصغير الا بغيتي تهرسو تيكون قاصح شويه، تيكون صعيب انه يتهرس. Donc راه la liaison sigma, par contre la liaison sigma il est plus fort que la liaison pi. Donc هنايا l'affirmation غادي تكون fausse. بالنسبه l'affirmation 4, une liaison pi résulte d'un recouvrement axial de deux orbitales atomiques px. L'affirmation اش غادي نقولوا فيها؟ L'affirmation غادي نقولوا بلي l'affirmation elle est fausse. علاش l'affirmation elle est fausse؟ حيتاش كيف ما شفتو في ال cours راه la liaison pi تيكون عندها واحد le recouvrement latéral. اما بالنسبه لل recouvrement axial، recouvrement، عقلوا على recouvrement axial تيكون عند la liaison sigma، recouvrement latéral تيكون عند la liaison pi. Donc هنايا une liaison pi résulte d'un recouvrement axial de deux orbitales atomiques px, donc il est fausse. الجواب الصحيح هو la liaison pi résulte d'un recouvrement latéral de deux orbitales atomiques px. Donc l'affirmation 4 elle est fausse. بالنسبة l'affirmation 5، تيقول لك une double liaison carbone-carbone est plus longue qu'une simple liaison. تيقول لك une double liaison، هاد l'affirmation راها fausse. علاش fausse؟ حيتاش par exemple هنايا عندنا واحد carbone carbone، عندنا une simple liaison، هنايا عندنا double liaison. فاش تكون عندنا une simple liaison، les atomes تيكونوا très éloignés، تيكون بعد. مثلا هاد الكربون عندنا هنايا وهاد الكربون عندنا هنايا، فهما تيكون عندهم واحد المسافه، هاد les carbones تيكونوا بعاد شويه. اما بالنسبه الا كانت عندنا les doubles liaisons، فهاد double liaison، فهاد liaison pi، فانها كتحاول انها كتبدا تتقرب لينا هاد جوج les carbones، كتقربهم لينا، تيوليو قراب. Par contre هنايا، donc l'affirmation اللي غادي نديرو هنايا، donc هاد l'affirmation غادي نديرو ليها fausse. علاش؟ حيتاش les deux atomes ملي تيكونوا liaison simple تيكونوا بعاد. Par contre ملي تيكون عندنا واحد double liaison، les atomes تيكونوا très proches. Donc غادي ندوزو l'exercice الثاني. هنايا عندنا la molécule. هنايا تيقول لك في السؤال combien d'atomes sont hybridés sp3 و combien d'atomes sont hybridés sp2. Donc حنا خصنا اول حاجه غادي نهزو هاد la molécule هادي، غادي نحاولوا اننا نعمرو هاد البلايص هنايا، هاد البلايص كاملين هنايا. واخا هما ما عطاوهمش لينا، ولكن حنا خصنا نعرفوهم ونعمروهم ونعرفوا كل وحده هنايا كيفاش هي hybridée، واش sp2 ولا sp3 ولا sp. Donc عندنا هنايا O، O ما تنساوش بلي راه عنده جوج هنايا. كيفاش هو hybridé هنايا؟ ولكن ما غاديش نهضروا على l'hybridation حتى نعمرو هادشي كامل، من بعد غادي نجيو نهضروا على l'hybridation. La même chose هنايا، هذا عنده جوج هنايا. ها هنايا عندنا واحد، هنايا غادي يكون عندنا كربون، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. Donc غادي يكون كربون، هذا عنده ربعة liaisons، donc ما خاصو حتى حاجة. هنايا واحد، جوج، هنايا غادي يكون كربون وغادي يكون معاه واحد H2. Carbone خاصو جوج ديال les liaisons، donc هنايا غتكون عندنا CH2. بالنسبة لهنايا واحد، جوج، ثلاثة، هنا غادي يكون عندنا CH، carbone خاصها liaison وحدة. بالنسبة لهنايا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، أنا كربون عادي ما خاصو والو، عنده واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. هنايا عندنا كربون خاصو واحد l'hydrogène. عندنا هنايا كربون، هنايا عندنا كربون خصو ثلاثة، CH3. وهنا عاوتاني ما تنساوش كاينين جوج. La même chose هنايا، هنايا حتى هو هنايا عندنا CH2، عندنا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، C. هادشي كامل شفتوه في ال cours، donc خصكم تقراو ال cours مزيان، راه هادشي راه بسيط. واحد، جوج، ثلاثة، أنا عندنا ثلاثة، نزيدو ليه واحد H، هي ربعة. واحد، جوج، ثلاثة، نزيدو ليه واحد CH، نكملو ربعة. La même chose هنايا CH، هنايا CH، هنايا CH، نفس الحاجة هنايا. Donc دابا غادي نرجعو باش نحسبو كل واحد شحال هو hybridé. هنايا عندنا double liaison. Double liaison اش كتعني لنا؟ Double liaison. كانت عندنا double liaison كتعني لنا hybridé sp2. كان عندنا 4 liaisons simples، عقلوا عليهم، 4 liaisons simples hybridé sp3، une double liaison hybridé sp2، une triple liaison hybridé sp. Donc هنايا عندنا double liaison، donc هذا كيفاش hybridé؟ هذا hybridé sp2. عندنا 3 liaisons simples. باش نذكركم، هاد les doublets libres اللي كاين هنايا فراه انهم كنحسبوهم بحال une liaison simple. Donc هنا واحد، جوج، ثلاثة، عندنا ثلاثة، 3 liaisons simples، une liaison، une double liaison، donc راه هو hybridé sp2. بالنسبة لهاد الكربون، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، عنده ربعة ديال les liaisons simples، donc هذا hybridé sp3. لا، هنايا hybridé sp2. حيتاش علاش؟ هنايا عندنا واحد double liaison. بالنسبة لهاد O اش عنده؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، هذا hybridé شحال؟ sp3. عنده اش عنده؟ deux doubles، عنده هادو قلنا كنحسبوهم بحال double simple، واحد، جوج مع ثلاثة H ثلاثة، هادي أربعة، donc هذا hybridé sp3. بالنسبة لهذا، هذا شحال عنده؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، هذا hybridé sp3 تا هو. هذا تا هو hybridé sp3، واحد، جوج، ثلاثة، H هو أربعة، donc sp3. بالنسبة ل H2N تا هو hybridé sp3. N تيدير ثلاثة ديال les liaisons، عندنا هنايا جوج، ثلاثة، تيدير ربعة، جوج، ثلاثة، أربعة، donc هذا hybridé sp3 تا هو. كيف قلت لكم، هاد double liaison، هاد ال double اللي كاين هنايا كنحسبوه بحال double simple liaison. هذا hybridé sp3. بالنسبة لهذا sp2 directement. Une fois كتشوف double liaison كتقول راه hybridé sp2. بالنسبة لهذا تا هو sp2، هذا sp2، هذا تا هو sp2. La même chose هنايا، هذا واحد، جوج، ثلاثة، هذا hybridé شحال؟ كيفاش غادي نحسبو هذا؟ هذا عنده double liaison، donc غادي يكون hybridé sp2. هادو كاملين عندك واحد، جوج، ثلاثة، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، هاد ستة كاملين راه hybridé اش؟ sp2. Donc غادي نحسبو شحال من sp2 عندنا وشحال من sp3 عندنا. غادي نبداو من هنايا، هذا غنبداو ب sp2. هذا واحد، عندنا واحد هنايا، عندنا جوج هنايا، غادي ننزلو عندنا ثلاثة، عندنا أربعة هنايا، عندنا خمسة، عندنا ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11. Donc عندنا 11 sp2. بالنسبة ل sp3 غادي نحسبو شحال من sp3 عندنا. عندنا هنايا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، عندنا هنايا خمسة، عندنا هنايا ستة، سبعة، ثمانية، عندنا هنايا تسعود، عندنا تسعود sp3. Donc هنايا في la réponse شحال لقينا؟ قلنا تسعود sp3 و 12 هنايا، يقدر فوت شي وحدة هنايا، نعاودو الحساب. sp2 شحال قلنا؟ واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11، 12. Oui، vrai 12، أنا غلطت.